كبرات أحواتي كبرات حاتي أفت دروس ناي أشراط الساعة ملكتات ناي يوم القيامة أو إينا نقتل لنا حجون نفتي مدبنا نحلة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، كابت النبي صلى الله عليه وسلم دنقرنا بزعبة ملكتاتنا يوم القيامة أمها الترأي كدم حجي انتهى لنا النبي صلى الله عليه وسلم انتهى لمنا يوم القيامة أيتمتسنيا كساب معاس كساب مسلمين نمن دكاتلو نترك دكاتلو لمنا لا تقوم الساعة حتى يقاتل المسلمون الترك. شو عنتاي لهم؟ وجوههم كالمجان المطرقة. أبكال أحاديث كمون مجلسات نايزياتهم بزح وسيلهم انتاي دبل اتقصهم سفيح مخانو كمون انتاي عينتهم ناشتو قصهم يعني احمرار دلوه ناب يعني دم كيح ناب دم ملكت دلوه دم دي سرقة قص مالتيو كمون انتاي فنجاناتهم دماني تفانق دخون سبات اتي كداناتهم ويدمانتي ጫማናቶም ካብ ምንታይ ተሰረሐ ካብ ሱፍ ናይ እንስሳታት ተሰረሐ ጫማ ዝخدون ሰባት እዮም ኢሎም ነቢ عليه الصلاه والسلام ጠቂሶምልና። እዞም ቱርክ እዚኣቶም طبيعه الحال يعني ቲ ሓንጎልና ናምታይ ከይድ ምእንቲ እዞም ቱርክያ ትበሃል ሃገር ሕጂ ዝፅዋዕ ዘላ ንሱ ማለት ኣይኮነን እንታይ ደኣ እቶም ህዝብቲኣቶም ብምንታይ ማለት እቲ ህዝብታት ናይ ቱርክ ድበሃሉ ማለት እዮም ኣብቲ እዋንቲ ብህዝብታት ናይ ቱርክ ተባሂሎም ይፅውዑ ነይሮም። እቲ መጀመርያ ዓድታት ናቶም ወይ ድማ እንታይ የጠቃልል ተዓድታት ናቶም ካብ ምንታይ ጀሚርካ ካብ ሞንጎልያ ጀሚርካ ካብኡ ክሳብዚ ኣናዶል ዝበሃል ሕጂ ቱርክያ ተባሂሉ ዝፅዋዕ ኣብዚ ዝቕመጡ ህዛብ እንታይ ተባሂሎም ይፅውዑ? እዚኣቶም ቱርክ ተባሂሎም ይፅውዑ። ከምቲ ነቢ عليه الصلاة والسلام ድነገሩና ሙስሊሚን ምዞም ሰባት እዚኣቶም እንታይ ገይሮም ማለት እዮም? ኩናት ገይሮም። ኣብ እዋን ሙዓውያ رضي الله عنه وارضاه كفتي دولة ناي بدحري أمير المؤمنين علي بن أبي طالب مسموته بدحريو حسين نمن هبوا مالتي ويد ماني حسن نمن هبوا ثمري حنات معاوية خقصر إليه هبوا معاوية ما راحنا المسلمين كوينو اندخدهم كله أفتقوا نجهاري لمستددهم اتم سراويتناتو مسمن تقاتلهم مس ترك تقاتلهم زوم ترك زياتهم كم زينو بلهم دلنا انتاي مالتيهم اتي فنجاناتهم كم زي تفنق دبلا عينهم ناشتو قصهم سفيح كم زعينت تاش مدلوهم كم مونغوليا جميركا كسابزي أناضول بهالعدتات دركبوا سبات مالتهم أجي منقستات نيرون أمزم سازياتهم مستبوتاتي زنبورو سبات مساتهم تقاتلنا كينات كيرنا مسبلوني معاوية رضي الله عنه وارضاه باهي بولون نمنتاي زياتهم كفت علاماتنا يوم القيامة مزياتهم دحر دقا تقاليس كخازم سازياتهم تايهم أشدائهم حيالات يوم بكينات لهم مونتايم دماني دنقاصن رهرهن دي بلوم فترة يوم زم ساعة زياتهم. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام قال حديث انتايلهم اتركوا الترك ما تركوكم لهم. نتركسي دحر دا قديفهم وخم قدفوهم لهم تتقاتلهم وخم تقاتلوهم انت دا انسهم قديفهم وخم نسخم تاي تقبروا بعلهم اي تجمروا مساعتهم قال سيلهم. سلازي معاوية رضي الله عنه وارضاه نزا حديث زي ام تذكرنا النبي عليه الصلاة والسلام اتهم تقبروا وتم رحتنا سراويتناتو دسوددهم مساعتهم مقتالهم باهي بولون تسمعوه. فزي حدا خمنتاي مالتي حدا خفتي علاماتنا يوم القيامة النبي عليه الصلاة والسلام دتقاسوه الترأي مالتي كم مجمريا كم منتاي تجميرو مزم سوازياتهم وق كم زي تقاسنايو سراويتنا الصحابي الجليل معاوية كأجميرو مالتي بدحريو عبدولة عباسيات بهال مسمتت زم سبات زياتهم حيالات سبات سلزخونه خمس تقاسنايو منقست نيراتهم انتاي تبهالو تتر دبهالو نيرو زم تتر زياتهم مراحناتهم جنكيز خان دبهال نيرو زي رهراهينا يود سب ديبلو لبون قصد خونه سب زي سب زي سراويت ناتو حيزو كاب مونغوليا جميركا كساب من تاي بصيحو مالتيو كساب زو كله نروسيا يقدف نزي هاجراتنا عرب يقدف كساب من تاي بصيحو كساب بغداد بصيحو اب بغداد راح
እንታይ ይብሉ ኣብ በግዳድ ጥራሕ 2 ሚልዮን ሰብ ሞይቶም ኣብቲ እዋነቲ እሱ እንታይ ዝገበሮ ውግእ ድገበሮ ማለት እዩ ብጣዕሚ ጨካን ሰብ እንታይ ይድገብር ነይሩ ነቲ ሰራዊት ናቱ ክሰድድ እንከሎ እንታይ ይብሎም እምንሲ ኣብ ልዕሊ እምኒ ከይትገድፉ ብሎም እንታይ ደኣ ንኹሉ ሓዋውስዎ ይብሎም ግልብጥብጥ ኣበልዎ ሓውን ድድዎ ቅተሉ ከምዚ ነይሩቲ ስራሕ ናቱ ማለት እዩ ድሓለፈ ዓዲ ከኣትው እንከሎ ኢድኩም ሃቡ ይብሎም እዞም ሰባት እዚኣቶም ኢዶም እንድሕር ደኣ ሂቦም ምስ ሃቡ ይቆትሎም እንድሕር ደኣ ኣብዮም ተጠንቀቁ ይብሎም ኣነ ኣማን ሂበኩም ኣለኹ እንድሕር ደኣ ሂብኩምኒ ተዓዲ እንድሕር ደኣ ከፊትኩምለይ ወላ ሓንቲ ሽግር የብለይ ምሳኹም ንዓኻትኩም ሰላም ክንበረኩም እየ ሕራኢሎም ፈሪሖም ሰራዊት ናቱ ምስ ረኣዩ እንድሕር ደኣ ክፍት ኣቢሎም ሂቦሞ እንታይ ይገብር ማለት እዩ ኣትዩ ነዛ ዓዲ ብምልእታ እንታይ ይገብራ ከምቲ ዝበሎ ሓጀር ዓላ ሓጀር ኣይገድፍን ኩሎም እንታይ ይገብሮም ማለት እዩ ይህልቆም እቶም ህዝቢ እቲኣቶም ማለት እዩ ከምኡ እንዳበለ ካብ ሞንጎልያ ጀሚሩ እንዳደፍአ ናብ ምንታይ በፂሑ ናብ بغداد بصيحو اب بغداد دنبر خليفه ناي مسلمين المعتصم دبهال نعو خيترف انتاي غيرو مالتي قتيلو افتا عدتي ادماني 2 مليون دخون سبات افتا اوانتي مويتم مالتي كاو قصيلونا منتاي كيدو كاو قصيلو نشام دبهال بوتا خيدو اب شام دماني كندي سبات قتيلو كندي سبات حريدو كندي عدي انديدو كومون دابل اندا قصله دمشق يعني ذا دمسقوس نعا حيزوا كاو قصيلو نمتاي بصيحو ناب غزة بصيحو ناب فلسطين بصيحو اود نبرو سباتون كندي سبات اهليقو از سبز مالتيو از سبزي كاو قصيلو نمتاي كيدو ناب كستاي غصو قريبو ناب مصر غصو مسقربه اب مصر دولة المماليك تبهال نيرا زم دولة المماليك زياتهم مراحناتهم افت اوانتي قطز دبهال نيرو ناي مسلمين مراحتي ام نيرهم تم افت اوانتي از قطز زي رب سبحانه وتعالى نصره بو عوته بو سراويت ناتو حيزو بقياده ناي من مالتيو ناي بيبرز دبهال مراحي نعو حيزو انتايغيرو مالتيو ني غزة قصهم كيدوم كاب غزة شعو نعوهم تواقيهم دحرايا بعين جالوت تبهال بوتا عباي بوتا قال سمس منغيرو مالتيو وق زي بهال علماوي وق افت اوان تتخايد مسمن مس تتر امونغو مسلمين دولة المماليك وامونغو تتر مالتيو عبي وق تخايدو ابزو وق زي بفضل الله عز وجل رب سبحانه وتعالى المسلمين عويتوهم مسلمين تعويتهم تتر كاو هاديموم تايغير مالتيوم كافت اوانتي اتا منغستناتهم ندا برست كيدا ندا طفئت كيدا مالتيو ازي النبي عليه الصلاة والسلام دنغرونا بزعبا تتر زياتهم ويدماني بزعبا زوم ترك زوم سبات زياتهم مسلمين مساتهم كي تواقعوا انتهايت مسنيا علامة نا يوم القيامة ويوم القيامة اي مسني زبلوه نبي عليه الصلاة والسلام ترأيو مالتي مزم سبات زياتهم كان دي وقع تخايدو زوم سبات زياتهم تاع عينة مخانم كله تقيسم لنا نبينا صلى الله عليه وسلم طبعا بدحريو بفضل الله عز وجل سناي سلمنا عوت كوينو زمن قس زياراتهم تفيئة مالتي وخبأتهم الحمد لله كندي سباتنا بسلمنا اتيوم كم زندريو زلنا حجي تركيا يخون كاب تركيا حلف الكان عاتهم زم قبائل ناي ترك دبهالو هاجرات بزحازن تركمانستان دبهالو طاجكستان دبهالو قال دبهالو كلهم زياتهم انتاي مالتيوم كاب زم قبائل زياتهم يوم وبفضل الله عز وجل مبزحت حزبتات انتاي كوين مالتيو نابسلمنا اتيو اسلام كوينوم نسلمنا وم بزح انتاي غيرهم مالتيوم حق زوم زم سازياتهم حيلي ناي سراويت ويد مانا حيلي ناي وق زلوهم سبات سله زخون مالتيوم كذلك كافتي نبي صلى الله عليه وسلم دنقرونا انتاي كمسيد ولنا مالتيوم التراء يدمان انتاي لنا كثرة الشرط لهم انتاي كبزحو يوم لهم شرط كبزحو يوم لهم زوم بوليس زياتهم مبزحو ما يكون انت سقم انتاي دقا عمز تنيا سبات كابعاتهم بزحات كالرأي يوم لهم إذا خاء ترايو مالتي اندحر دارينايو ابزح هاجرات حجي ابزح عدتات انتاي عمدو قبر مالتيوم يعني سبات يقتلوا زم سوازياتهم بزي حق مالتيو يعني نعخا كند السلطان قبل عليها ويدمان حق قبل عليها قابز فتس انتاي دا يقبر اتنعو تواهيبو دلو كدان ندك سبات نخحلو تواهيبو دلو خدان نمنتاي تقملو مالتيو ناي حروق رغوت ناتو موصئي نعخا مبزابزي نعخا مقتلي يتقملو تتواهيبو دلو صلاحية مالتيو ازي دماني ابوزو حالم تراييو كندي هاجرات نرئيها لنا مالتيو سبات انتاي دقبرو يعني بتتواهيبو ومدلو سلطان
እንታይ ይገብሩ ድቆትሉ ዞም ሹረጥ እዚኣቶም ዞም ፖሊስ እዚኣቶም ክንደይ ሰባት ድቆትሉ ብዙሕ ተራእዩ ማለት እዩ طبعا طبيعه الحال ንምንታይ እዩ ተፀዊዖም እዚኣቶም ሹረጥ እንድሕር ዳ ተባሂሉ ቀደም እንታይ ነይርዎ ማለት እዩ ኣብዚታት ትገብርሎም ነይሮም መፈለጥታ ሓለውቲ እዮም እዚኦም ናይ መንግስቲ موظفين እዮም ናይ መንግስቲ ሰራሕተኛታት እዮም ተባሂሎም ንኸፍለጡ ዝግበረሎም ኣብዚታት ምልክት ነይርዎም ብኸምኡ ሹረጥ ተባሂሎም ተፀዊዖም ዝምሳ እዚኣቶም ማትዮም ከምኡ ኢሉ ቀፂሉ يعني በብሽሙ ድማ ኣብ ገለ ዓድታት ሹረጥ ባሉ ገለ ዓድታት ብዓረብኛ ሹረጥ ተሪፉ ኣብ ካልእ ድማ እንታይ ተሪፉ ማለት እዩ በብቋንቋኦም ፖሊስ ይኹን ገለ ይኹን ሽም ተዋሂብዎም ማለት እዩ فبالتالي እዚ ዝበልዎ ነቢ عليه الصلاه والسلام ድማኒ እቲ ዙልም ናቶም ከዓ ብዙሕ ተራእዩ ማለት እዩ ተራእዩ ወይ ረአይ ኣሎ ብዝእዋና ዝውን እዚ እውን ካብቲ ሓደ እንታይ ማለት እዩ ዓላማታት ናይ يوم القيامه ነቢ عليه الصلاه والسلام እቲ ተዛረብዎ ዘረባ ናብ መሬት ዘይወድቕ ድኾነ ዘረባ ንስኡ ዘረዳእና ማለት እዩ كذلك احواتي كافتي علامه نبي عليه الصلاه والسلام بتقصنا لما ننتهي لنا انتشار الزنا له لا اله الا الله انتشار الزنا انتي كزرقح له منزرنا خزرقح له منزرنا كبزح له منزرنا كبزح يزغال زي اطرح نحر دارينا يا حجي ترايو داي رايو نعوون يلن كمزي أبزقوانا زي انتشار ناي منزرنا مزرقاح ناي منزرنا زبزحلو قوان الليل كان دحر دا حديثك كاون العلي ترأيو داي فلت أبزقوانا زي ترأيو مالتيو بل نت منزرنا انتاي تغيرلو مالتيو حقتات تغيرلو حلاو مالتيو قدم حنتي منزرنا تقبر أصيافي التباهيلا أبكل حبرة السبت فلت ألو زنبرت حجي لا كم من تاي تفليت مالتيو كم حدا مزي تفليتو كم حدا سراح تفليتو إذا سبزي أنتاي سرحة تبهال مالتيو زيادة من زرنا عندي سرحة مخه نمنقست انتاي تهب تبهال مالتيو كافتت تسرحة له زلاسي تاكس تهب ضرائب تهب قرص تهب قرص تهب مفلتي على من كل سبن دناسن دعابين دفلطه انتاي سرحات تباهيلو زي من زرنا تسرح تبهال مالتي لا اله الا الله يا اخواني ازي انتاي تخافيتلو درجتات تخافيتلو ابز اوان ازي اوروبا دلخم سبات بزحبا يعني بزح بزحبا زي تفلطوا يخم داخل كان كلخا ام منقد انتاي تري مالتيو عابي نيغوسيو تري وي دماني زي درجت تري انت رأى خاو سئلتات زي بهالحماق عصياف دخونه سئلتات ترئي انتاي انت بالكا سنبيد كان تحتت كايوم زي دا كم زعينت نغوسيو انتاي زغبرلو منزر الناس زغبرلو بوتايو لا اله الا الله عين عينك عين عينك عين خان دا رأيه جهارا نهارا بقتر مدري سب دا رأيو ازين دا منزرنا تباهيلو دفلت بوتا سئلت تسائلو بل قلقلا عدتاتكوا اتي ناي مثل ناي ود سب تجاهيسو دك انستيو حسيرن احسيرون من كساب زاكل انتاي غيرون مالتيوم نتن دك انستيو زياتن ابترينا يوصؤون انتاي نخوخنا مالتيون نخر رايا دك سبات انتتوم منزرنا دغبرو نعوذ بالله من ذلك منزرنا دغبرو كمرصو من انت زيات حشني دحلفكا خمزي كدان تمرصلو وي عمات تمرصلو وي زخونه دغزا نجر نبرت تغزالو كمو خم نبرت غيرون من نزل سبات زياتن اتي سبنت ناتن اتي يعني مثل سبأو مثل ناتن جهيسهم انتاي غيرهم من مالتهم كم أغحا كم دشيطان كم دلوطان غيرهم من تاي اوصيمن ابيترينا اوصيهم انتاي غبروون زيات حشن اندابل كان دحلفكا مريز كم ساعه منزرنا تغبروا الاوان ترايو مالتيو يا سبحان الله ازي النبي عليه الصلاه والسلام ده نغرونا مالتيهم ازي كمصي يدبلوا النبي عليه الصلاه والسلام مسيو بعيننا رئينا يو يرأى يالو زي دماني أصياف دخونه كفتي طبعا طبيعة الحال كن فلتو زقبأنا النبي عليه الصلاة والسلام بنقرونا بزعبا يوم القيامة خمسك كلممي يوم القيامة دمس علامات بنقرونا قال يو خاول له يعني كم خبر يوم نقروا من النبي عليه الصلاة والسلام كم زخقات ميو إذا قد دايزي يعني صبوك خوني خيل حماك خوني خيل قال يقول له دماني حماك يعني اتقول دايتسي أصياف دخونه خقات مي دبلو مالتي زي حدا خاو ازي زقسنا يز مالتيو ازناي منزرنا النبي عليه الصلاه والسلام دنغرونا الترايين درأي دلون انتشار ناتو بل منزرنا ناي دك انستيو طرح كيكون ابز اوان نازي منزرنا ناي منتاي مالتيو
ግብረ ወዲ ሶዶም ትበሃል እዚ ኸይተረፈ ሕግታት ትገይሩሉ ደቂ አንስትዮ ምስ ደቂ አንስትዮ ደቂ ተባዕትዮ ምስ ደቂ ተባዕትዮ ኣጸያፊ ንነፍሲ እንታይ ትገብር ማለት እዩ يعني ታሽሙ ድገብራ ዕሽሽ ደብላ ቀሽሽ ደብላ ነፍሲ ከምዚ ዓይነት ሕግታት ኣብ እንታይ ማለት እዩ ኣብ ዓለም ሕግታት ወፂኡሉ ባንዴራታት ትገይሩሎም ዞም ሰባት እዚኣቶም ብሕጊ ዞም ሰባት እዚኣቶም እንታይ እንድሕር ዳኣልካ እዚኣቶም እዚ ኣይግባእን ኢልካ እንድሕር ዳኣ ተዛሪብካ ንስኻ ብሕጊ ትቐፅዓሉ እዋን በፂሕናዮ ማለት እዩ ያ ሱብሓነላህ እዚ ደቂ ሰባት ምናልባት ቅድሜና ዝነበሩ እንድሕር ዳኣኹም ኢልካ ተዛሪብካዮም ሕልሚ እዩ ዝብልዎ ዝነበሩ ኣብ ዓይንና ኣብዚ እዋን እዚ ድረኣይ ዘሎ ነገር እዩ ማለት እዩ ፈእቲ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ድበልዎ ኣብዚ እዋን እዚ ተራእዩ ብዓይኒ እዚ ድማ ሓደ ካፍቲ ዓላማታት ናይ ምንታይ እዩ ዓላማታት ናይ يوم القيامة እዩ ማለት እዩ كذلك ካፍቲ ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ድነገሩና ዓላማ ናይ يوم القيامة ክመጽእ እዩ ድበሉና ድማኒ እንታይ እዩ انتشار ሪባ ክበዝሕ ኢሎም ሃረፃ ክበዝሕ ኢሎም ወይ ሃረጣ ክበዝሕ ኢሎም ነቢ ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ሃረጣ ድማኒ ኣብዚ እዋን ናዚ ልክዕ ከምቲ ምንታይ ማለት እዩ ከምቲ ዝተቐስናዮ ናይ انتشار الزنا ከምቲ ናይ መንዝርና ክበዝሕ እዩ ተራእዩ ዝበልናዮ ልክዕ ከምኡ እውን ሃረፃ ኣብዚ እዋን ዝውን ብብዝሒ ተራእዩ በል ሕግታት ተገይሩሉ በል መብዛሕቲ ባንክታት ናይ ዓለም እንድሕር ዳሪኢኻ ኣብዚ እዋን እዚ ብምንታይ እዩ ስርሐን እንድሕር ዳኢልካ ብሃረፃ እተን ብዘይ ሃረፃ ድሰርሓ ባንክታት ናይ ዓለም በፃብዕቲ ኢድ ድቁፀራ እየን ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ውልቀ ሰባት ይኹን ኣብ መንግስታት ይኹን ኣብ ድርጅታት ይኹን እንታይ በዚሑ ማለት እዩ يعني انتشار ناي ريبا بزيحو ناي هرصا بزيحو ازون حدا كافت علاماتات ناي يوم القيامة نبي صلى الله عليه وسلم يعني زنقرونا ازي طبعا لكع كم تزتاي زتقسناي مالتيو كم تناي منزر الناس زتقسنايو ازون اتي كفو حماق سبب دلو حماق مزز اللوان عبدك سبات حماق زقات امدخونه كافت زتقسلنا حدا نسيو زقوداي زي مالتيتي انتاي اتي ريبا مالتي ريبا انتايو نتخير دمنقص مالتيو اب حدا حزبي اندحر دا ريبا اندحر دا مزيوم زم سبات زياتن بركت ناي رب سبحانه وتعالى انتاي خون مالتيو كاباتهم تمنزعو يلعال مالتيو فبالتالي كافت النبي عليه الصلاة والسلام دقلتولنا انتشار انتاي مالتيو انتشار الريبا النبي عليه الصلاة والسلام انتاي لهم لا يأتين على الناس زمان لا يبالي المرء بما أخذ المال أمن حلال أم من حرام له النبي عليه الصلاة والسلام تايلو منا جيزي خمتسي له منا زي جيزي زنتاي زخون مالتيو حدا سبسي اتدموصو غنزبسي ولا حنت قدس دقدس دايبلو انتاي قدس دايبلو اذا رخيبو ودلو غنزب بحلال يمسا بحرام يمسا اي قدسوني انتاي دا اب ايدو خميلو غنزب يهلو السبزي كميلو حساب ناتو ناي بانكي يملئ كميلو خندزي اللو خبهال انت زي كوينو كاب حلال ديو كاب حرام ممسو زي قدسولو اوان كمتسي يلوم نبي عليه الصلاة والسلام ازي نريو زلنا مالتي هندي سبات حجي يعني جنزبناتهم من بانكتات يأتوا اذا بانك زي اخندي تهب 10 خميتي اتهب اذا بانك زي اخندي تهب زي 10 خميتي اتهب مونتا يحشني نفتا 10 تهب يحشني ما انت تخبر ما انت تجنزبناتي زياده خبر كتلي ما انت زياده خمصلي بو اندا جبر انت تكبر مالتي بريبا غيرو ما انت كهفت مالتي سلازي حدا خافتي نبي عليه الصلاة والسلام دنقرونا لكن مسؤول اشتيتن بيكن هو اللي زقبأنا انتايو زي قدايزي غضب ناي رب سبحانه وتعالى دمتسئ ناي رب سبحانه وتعالى قطع دمتسئ قدايو زي قدايزي كافتي حماق كمتسئ لهم دبلو دنقرونا نبي عليه الصلاة والسلام دو ورد يموني نتنقلو إنا نبل أب جنزبكا انتاي كأتو يبلون ولا سانتيم تخون ناي ريبا كتأتو يبلان اندحر دا انا يريبا اندحر دا اتيا نبملؤ جنزب كانتاي كتقبر يا ماتيو بركتنا تاخذ من زعويا انتاي كتكوني خا جنزب تحازاين كلخا لكن از جنزب زي تقمد يبلو نعخان نبيتسب كان مسخا زلون سبن لكام زخونه جنزب كخونيو از جنزب زي مالتي فالنبي عليه الصلاة والسلام اتي زنقرونا اشراط الساعة ملكتات ناي ساعة دورده بزعبو خنتكسني احنا اتدروسناتنا كأسالي بحول الله سبحانه وتعالى نايلون معان تدرسنا أبزخن ودئينا أفتد متسئون بإذن الله سبحانه وتعالى بخمزي اتتريف دلوخن تغصينا بحول الله سبحانه وتعالى كساب شعوه
نصلي ونسلم على رسول الله صلى الله عليه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله جل وعلا مريتين سمايين مسفترة عدمك يا رب سبحانه